اللهم لك الحمد، الحمد لله، هذا فضل الله علينا. لا نزايدوا لا نتكبروا لا نغتروا، ويا رب هيك هذه اكثر دعوه واكثر شيء نطلب فيه من داخلي، نقول يا رب كانك اعطيتنا حاجه ما تحليهاش في عيننا وما تكبرهاش في عيننا باش ما نشوفوش بها هيك نشوفوا بها نفسنا على الناس او نكونوا خير من الناس. حنا ديما ماناش خير من الناس، ديما حالنا زي الناس واقل، وديما حامدين الله على كل حال، يوم اللي عندنا ويوم اللي ما عندناش، اليوم اللي وصلنا ويوم اللي ما وصلناش، الحمد لله، كل هذا من فضل الله.